عواب أزي دفرا قلعك نقرأكم شي مقال يونيفرسيتي يمدب صنيح يستاريك زغرو شعات شمونت عمتي مقال يونيفرسيتي يمدب مم كأتاي قبر زحاوتها يولو حاوي معاري مقال كاو قطر مقال يونيفرسيتي تمديو مالتي بل قدام شنبت لامت أخا خداونتخا حاصبخا بليعخا ستيخا بنفسخا تحاصبكا تخاد يولا لا يونيفرسيتي مالتي ناس زودتا يقبر قدام شنبت يمصمم قالنا اصنعي اخاشي ارد يا اخاسها قول سللكم كيونيفرسيتي مرسلكم قالنا اصنعي اخاشي قاليلهم حنت غزا يمدولو نعك اصنعكي لالك هصاننتا جميرو ل4 عامت تخاتاتال كاغول 12 عامت جميرو سغا 16 عامت بتخاتاتال دفيروا تايغنيلوا اندحر تناغيرخي دحر لنخ ويلا بوخ تناغيرخي حرج كبلك يلوا ان الاشت كرا او جبوني او بيتي نير ويلا تمشيعنا بمثالي تقاليص زودي هذا معلت غوربيت يا حاوني هذا قال لي لا تمصتس زغزاس غحيل سبليله واتا لكم يلاش لوزوشت ذا قلعت لصنعلا مالتي لوزوشتي تلاتس اسو طرح نو سوطي لذا قلع خدانا لاوصلا أنت تقبل بس ما أم قليلة زا قريت قويات خد مالتي كاو زم بيتسب تنجيروم يا زود تقاليصو مالتي زم بيتسب نجيرا already بوليس توسيدو تعسيروا زير كن 4 عامت لس حاوبو دفيرو مالتي كصنعك كردك لا እዚ ታሪክ እዚ ለተነጊርልን ያ خالي ታሪክ ለን ነግረኩም ያ ድንግልና ይዝወሰዶ በዓል ሓዳር አቦ خلተ ቆልዑት እዩ ሰበይቲ ምስ ደቀሰት بمشكوت زليل يمصم انا خا ولدي مسدقسو كل اب حدا غبيم لقمطو عبدا كشنا يصنحوم عبدا كشنا اي دنگلنا يوسيدوا سبيتي فتيحه نعخ يكتقللك إلني امينيو ادمي 19 يلاتنا نحد عمت لاكل عبدا كشنا ركب غيرنا حزقن تقللن بفتحياته الكوس نو نعم ما يفتحي اندام ساخله نركب طاو بيللخو إلني بطعم حزين ينبع لخو بيتيه تاي مغوار يحشني لاتني اوي برد قليفوس بمشكو زليلكم ركبوا غار جميركم مسوت ليله اما خاص لحنت معلت عارات لحنت معلت انسولا لحنت معلت كبري فقري درار جوجاكو ليره اساس عودا كشن عودا مغوغو بزنچو بزساريت اوللو بوتا لحد عامت لاكل اممس بعل حدار 6 مغار ندعي انا حزي كتصارف لي مصاخوي كموغس لي مصاخوي كوقس لي مصاخوي ذا تاريخ زلاني تايم غار حشن ليلتني تاي تغار بوشت صحافه ليمو انا لك صحفلا يا دقنست حواتي دكتور لخنخكو بعل غزاي انا وغزا خوينه قلعت بمولኦም نفسهم كحصب مغبهم كسرح عخا مغب كسرح خداون تخك حصب كتكوس تمرتي بيت كبصح تحاميمم لا هذا لما انت رايوا ما رايوا امتاني اخو مسلكم يريكم لا بانا نيخو ودي بان عوشتنيا انا نفاسكو قعوصيني اخو سلال دقسه مالتي تحاميمم لنحدحديهم كيف لك تحمم انجينير لخون خالهمو ابق لخون خالهمو او طبق بوزيشن لكم اسوت انا شتكم دد مهيم برو انا عقل تمر عقله معلت ترجمتكم قلقلت ولا مالتي بعد غزي هم لنسلنا ورايو تردد تادا نخدم قرص لنا نرى انا كمهريه لنا نيرو قنانا تما هيره حمدي تمهارخو وصيك سرحنا خالخو سرح حمدي خل غزا كفلولخو من تدق الى الخفل مسوعتنت يو قصل شماي كنتاي نير مسلكم ددب نيرو حانت معلتكن ار حدا سمون انت معلتكا توحد يا كن حدا سمون وي خلت سمون كيف الخا قلعت مقوم سريحها تمرتي توصيحها تحميمم الله عيلخا تحميمخا بتانتي كالسي حاصيبخا شميس تكويسخا استي حل او سم حدا سمون او غزا تقمطم انا وصيك سرحت لكم نيرنا كن اودات يتخلوا وي بمنم تعمري تخلو ارغطاني وي غزا حوي قاصللو وي حديم قلعت طفيم وصيم يخدلو حاندل كنغبرينا تحت سو خوينا كن بعلنا تحت نلتنا توسخكم اتحت ابلهم ترينا ودات دغاغيكم ماشي
بزح قرش رخوالو سراحتታት يقنا أنا بندك حدا بحدا سلال حموني جازة ملسة كفي لقوتشم لك كفي إذا مالت قل ددبية وتك سرح يخلي مهايم يا مالت يا خاني ما أنت دقي ما أنت نايت صباح أي مرأة ملا لخفلو مسوعة النتيشي زاد ددب تلقطلسو هذا قواشة ودات ددب رسح عملا قال لكم تتصرفوا هذا قواشة بلي ساق أخوني لو خل لما نخود مالت قدم 10 عامات ها يهو بدي حدا حدار غيره شو تشتغل توليد حتى جلقات حز دستاوت البطحني بايك عتصلزي اتش ام جيم قزعلو الخنان دك نستحواتي بايك عتصف عمدنا انا دستاوت حين ياخذ مسلني زكوبل استني كعصفا بلي ساق أخوني لا بخ خل لما حتى جلقات انبلو الخن مالتي قدم تمهار لحلنا كلش مالتي هاي فقري أتهندينا وعخوكي أنا بحسسك إذا خد لغة أو مساعد خدوا لهم تخي جزء قال على زيرن إني مترحمة وي فقري بفقر دنا وعخو أنا بحسسك تأمن وش ما قد يمكن فلتنا تأمني لو خالي لي خد مالتي حنتك عتلالتني أبو حمشتو قلعتيو سويت بقلعتو أبقيت أرسل التمرعب تعميل تسألعه أبرئ سبيت مسايي خديلاتني أبرئ سيكن أي خدي بتعمي تأماني جزا كراي خفيلو نات مرسيت خفيلو منام كل نجار أمالي إلهم برننا تأخذ خبا مثليت وش ما تلعب ستة تأمنت وش ما تتلقوا قالوا يوم حزن عيب بزح نجار اللي ردني أنا بعلي سريحة من نمت أخو قرشي لي كبيت سوي أوصيو جن جزاته خاريوم لا تمرتي تخافيلو دليتي عماليو أدس ليلة نجاويز منامن زنت قبيل إلهم برني نايوش ما سي تأمانيو أبرئ سويتو يخيدون بي أبرئ سيجن مسخالي خداي إنه بزح تفتف أي تبالشي دو قليلاتنا قرمكم قيو تأمانو وشما لما عن تريشي ورس ما لما نيوم ذكريم زيزنا أمريكا برودكت كاب H&M يجزي أيو أنا بتعمل بلو طريق اللي استريا ها كنجن يا أخو لو طريق اللي تعمي دسلل باقوا وتتقمالو بتعمي صريتي دلي شي قد خلنا وعلو سامناني ومسؤول شيء سامناني وي باي زوي نقول مشاتي ذات حدس أو خيل قبول لخو قد صعب تفطري درق قدا سلالخونا ما عمدي على قورخ أنا حافتخن قونجيجي كل الخنية لا يوشو ما تأماني لا تنعرفها بالحنتي ما تلقيت لك عسرت كذا شو مش مال الخ فيديو تسرحي لاتني واي جود انا حيلك هون يسمعكوا يا انا اي جود لسبيت خات قحاف اترسحي الخط تصرف ود مالتي قحافي رسحي حافي قول حدر هامه معيو سلازي تو ذا ريفرس لو على خام تتصرف الخل اي ترسع شي هامه معي الخرس خط امنوا لخ اخنا تخونا أي تتصرفون عنشتهم تتصرفهم لقل لو علىكم هم تتصرفوا لهم أي ترسعوا شي